السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمر عباده بالتقوى وجعلها طريقا للسعادة في الدنيا والآخرة، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أمر أمته بالتمسك بسنته وأوصى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن أعبد الناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أساتذتي الكرماء وأحبتي في الله، أنا القائم أمام حضراتكم اليوم لكي ألقي الكلمة حول والموضوع التقوى وأثرها في حياة المسلم. إن التقوى روح الإسلام وعزة الكرام. إن التقى خير زاد للفتى، وكل أمر ساع إلى الله يسعى. إن التقوى تزكي النفوس وترتقى بها إلى أعلى الدرجات في الدنيا والآخرة، إذ المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. لقد قال الله تعالى في القرآن: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. هذه الآية تدل على أن الله يهيئ للمؤمن المتقي أسباب الفرج في الأوقات العصيبة، ويرزقه رزقا واسعا من حيث لا يتوقع، لأن التقوى ليست سببا للنجاح في الدنيا فقط، بل هي سبب للنجاح والفلاح في الآخرة أيضا، لأن الله قال سبحانه وتعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن معيار التفاضل عند الله هو التقوى، وأكرم الناس عند الله هو الأكثر هو التقوى. وتعليمات الرسول حول التقوى، وقال في حديثه الشريف: اتق الله في السر والجهر، واتق الله حيثما كنت. وقال الشاعر في هذا الموضوع: أنت في غفلة الأمل، لست تدري متى الأجل، لا تغرنك صحته فهي من أوجع العلل، كل نفس ليومها صبحة تقطع العمل، فاعمل الخير واجتهد قبل أن تمنع العمل. وآثار التقوى في حياة المسلم: الطهارة، أخلاق الطهارة، لأن التقوى تقي الإنسان من أخلاق السيئة كالكذب والغش والخيانة. ومنها تحسين العلاقات الاجتماعية، لأن التقوى تقي الإنسان إلى احترام حقوق الآخرين. وصفاء القلب وسكينة الروح، لأن التقوى تجعل القلب مشرقا بخوف الله تعالى. والنجاة من عذاب الله، لأن الله قال سبحانه وتعالى: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ومنها الفوز بالجنة، لأن الله قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. حتى يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا تقوى له في قلبه لا خير في لسانه. وأخيرا أقول: عد يا ابن آدم لا تسر خلف السراب وكن حذر، إن الحياة قصيرة، ارجع لربك واعتذر. أو كلما عاهدت ربك أن تذوب وتكف عن فعل الذنوب أسرفت في عصيانه ونكثت عهدك يا كذوب. حتى متى ستظل تعصي أمره جهلا وتأتي نهيه؟ أتظن أنك خالد أبدا لتأمن مكره؟ دنيا الردى قامت تبيع لك الفتن، والدين منك هو الثمن، فلم التهاون يا فطن؟ إن الهدى كالبدر في كبد السماء، فيه البصيرة والضياء، الله تمم نوره، والله يهدي من يشاء مهما جرى. اطلب رضاه وحده، لا تركنن إلى الوراء، فالخير فيما عنده. يا ابن آدم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.